سيدات والسادة، تبدأ فقراتنا الفنية في حفلنا، ونبدأها باستعراض باسم فلاور دانس لفرقة قصر ثقافة الباليه للطفل بالغردقة. معانا دلوقتي الفقرة اللي معانا طفل جميل شفناه قبل كده على القصر هنا، لكنه لابس الشكل اللي بيوحي بالشخصية اللي هو بيعملها. هيقدم لنا قصيدة باسم أمك يا ولد بالصعيدي، الطفل بشوي وجدي. أنا جاي النهاردة أقول كلمتين ومش هكتر عليكم، بس عاوزكم تحطوهم طول عمركم حلقة في ودانيكم. أمك يا ولد، أمك يا ولد مش هوصيك عليها، عاوزك تشيلها جوا حباب عينيك، ده هي الدفء اللي حضنها بيحميك، وهي اللي أول ما فتحت عينيك كانت حواليك، وأول خطوة خطيت قالت لك اسم الله محسة بيحميك، ولما كبرت وشبيت كانت هي السند والظهر ليك، وفي وسط مشاكلك وبلاويك كانت سترة وغطى عليك. يا ما نصحت فيك ولما كنت بتغلط كانت على وشك بتديك، لأجل ما يشتد عودك ومحدش من الناس يضحك عليك. يا ما سهرت عينيها عليك وفي وسط عياك ومرضك كانت بتداويك، ولما كبرت ووعيت وعرفت كيف الكتابة وقريت وخدت شهادتك وبقيت كان قلبها طاير من الفرحة بيك، ولسه بكرة هتطلع اللي تحت البلاطة علشان تجوزك أحسنها جوازة، وترفع يديها وتقول يا رب ياخد من عمري ويديك. بس اوعى لما تكبر تنسى تعبها فيك وتنكر خيرها وفضلها عليك، وتسيبها لوحديها تبكي بدموعها على العمر اللي ضاع منيها، ومحدش من الناس يسأل فيها. خد دعواتها واوعى تفكر ترميها، وكل يوم بوس يديها، ده البركة مليانة فيها والجنة تحت قدميها. يلا النهاردة فرح قلبها وروح ترمي في حضنها وقول لها ضميني يما
احلى ضمه، وقول لها ربنا يخليكي ليا يا اللي انت من السما اجمل هديه يا ضيع. الفقرة اللي معانا هو صاحب صوت رخيم وقوي، مميز دايما في الأغاني الدينية، لكن النهارده هنسمع له أغنية بحب أمي وبغني لها، أداء الأستاذ الفنان سامح حمدي. أمي وبغني لها واشيلها في عيني وادعي لها، ده من أول نفس ليا ولا بتبخل بجمايلها. بحب أمي وهديلها لآخر نقطة من دمي، أنا متسمي على أبويا ويشرفنا نهدم، ومهما عملت مش هقدر لا يمكن أرد أفضلها. يا رب اديني وارضيني أسيب الدنيا وأفضلها، ومهما عملت مش هقدر لا يمكن أرد أفضلها. يا رب اديني وارضيني أسيب الدنيا وأفضلها. بحب أمي وبغني لها واشيلها في عيني وادعي لها. بحب أمي وبغني لها. هنستكمل مع بعض فقرتنا الفنية، وهنستكمل مع فرقة قصر ثقافة الغردقة لبنية الطفل، وقدموا لنا هم الفلاور دانس. دلوقتي هيقدموا لنا عرض اسمه العروسة.
شكرا للفراشات الجميلات. احنا هنقدم النهارده مفاجأة جميلة، أداء مميز، أداء نابع من وعي بالكلمات اللي هي بتقولها. هي بنت جميلة هنشوفها تقريبا لأول مرة على مسرح الثقافة، أسماء نادر هتقدم لنا قصيدة ما تقل ما قلتوش أمي ليا. اللي ما قالتوش امي ليا واللي عاشت عمرها تخبيه عليا. امي مش محتاجه حاجه، لا الكلام ولا الهديه. علمتني حاجات كتير بالسنين مش بالدراسه، بالوراثه. اللي علم فيها علم برضه فيا. اللي ما قالتوش امي ليا شيء تعبني، ليها ربه عن رضاها هيحاسبني، ده حسابه مش شويه. هي كانت عاملة حساب اللحظة دي، أما أنا يا للأسف كنت من الناس اللي أمنت تصدقي في البتاعة اللي احنا عايشين فيها بيسموها دنيا. من لا شيء خلتني واحد، والزمان اهو عدى فيا طفل كنت بعودي ساند على اللي عمره ما مال عليا. الزمن خلاني جاحد والسنين غمت عينيا. هي صدرها كان مخدة وطرح قلبها كان مودة وطرح قلبي كان قسية. اللي ما قالتوش امي ليا انها صبرت عليا لما عشت سنين في خيرها كبرت ساوتها بغيرها. كان لابد اعمل حسابي، شفتها في طلعت شبابي قيد وخنقه ما كانتش فارقه. انزل امشي اخرج اسرح لما بتأنبنا اشوح كنت ادور وشي اوف. هي ناقصه كمان تقولي كنت فين ريحتك سجاير ولا صليت النهارده. خش نام الساعه واحده شفت حنيتها ضعف. هي شارية بقلب راضي ودنيا دايرة وكاسها فاضي كنت بشرب فيه سكر. ليه مصرة تخنقيني؟ ليه مصرة تخنقيني يما مش وقتك سيبيني انتهينا خلاص كبرت. اتخدت في سكة تانية زهقت من لعبك معايا زهقت من خوفك عليا. من عينين عدت خطايا في جري حوالين الجنينة وخوفها لما الليل يليل. كانت تبص بعين حزينة وكانت تقولي لسه برضه في عيني عيل. كنت انام عامل حسابي بكره هصحى الاقيها جنبي، يعني هتروح مني فين؟ بكره هصالحها وهترضى، بكره انا طيب خاطرها، بكره اقول لها كلمتين. بكره جاب بكره وبكره والاسى في القلب راكب. امي ما سمعتش مني طول حياتها الا عايز. امي في المطبخ كلامها ته في تخبيط الازايز كنت سامع صوت جرسنا واما تليفوننا يرن رد يا ابني مين اللي طالب. عمري ما اهتميت بصوت، كنت اعلي صوت الاغاني. كنت ليه دايما اناني كانت تعاتبني بحزن. يا ابني محتاجه لسند، يا ابني محتاجه لسند. ابص شوف الشهر شايل. ايوه بيتي كان لوكاندا عشت فيها واكل وشارب عمري ما اهتميت بحاجه. امي تفتح امي تقفل امي تمسح امي تغسل امي تطبخ امي تغسل امي تعمل كل حاجه. من رضاعه لحد وقتي كنت بكبر سنتي سنتي وهي احساس الشبع. امي يا اخر سفينه بابتسامتها الحزينه كانت بتسقيني الدلع. السنين طلبت بقيتها، السنين طلبت بقيتها يلي مش عارفين قيمتها. امي حصلت الوجع. امي قبل النوم بتدعي مش عشانها كان عشاني. اللي على التسريحه ده مش دواها، دي حاجات ضايعه ولقيتها زي سبحتها وحاجتها نضارتها وكل شيء واخد ريحتها وفيا حاجه مخوفاني. ابتدى احساسي يصحى، السنين على الوش واضحه، رعشه الايد اللي شالت والكلام ممزوج بكحه زي شجر عشان تضلل الغصون لازم تميل. اللي ياما قالت لي هم اتملت علشاني هم. الاساس هي ولولاها كان زماني زرعه مايله. امي بتاخد الدواء بالغصب بمحايله، امي بتاخد الدواء بالغصب بمحايله. ياما ليه ظهرك كده، ياما ليه ظهرك كده في الهم ليه شايله. رد يا بيت الدهر ابنك الاصغر عروقه تودكك. فاكره لما كان بيحبي باربعه، فاكره ضحكه واغنياته، فاكره دعواتك عشانه. النهارده العمر خان ذكرياته وامنياته وحلمه ألم وسنين حياته تخلى عنهم فاق لأول مرة يفهم معنى يعني ايه التضحية. ياخدوا عمري كله مني بس اخر امنية يا ملاك الموت تمهد.
يا ملاك الموت تمهل للسما في عينيها علم. سيبها بكرة، سيبها بعد، سيبها أسبوع، سيبها شهر، سيبها عمر، سيبها لسه، سيبها أرجوك سيبلي فرصة. نفسي أسمع تاني يا ابني اللي ما قالتوش أمي ليا، هو أكتر شيء تعبني إنها كانت عارفة إني في يوم هسيبها أو هتيجي في يوم تسيبني. شكرا.